السلام عليكم تلاميذي الأعزاء، مرحبا بكم في القناة. الدرس ديال اليوم هو لا رياكسيون شيميك. On arabe التفاعل الكيميائي. قبل ما نبدا الدرس ما تنساوش ديروا لي اشتراك، تفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد، واعجاب بالفيديو. اول حاجه غنتكلموا عليها في الدرس هي ترانسفورماسيون شيميك اي ترانسفورماسيون فيزيك، التحول الكيميائي والتحول الفيزيائي. Une transformation physique est le passage d'un cours d'une forme physique à une autre, sans modification de la nature des molécules mises en jeu. Exemple هو عبارة عن changement d'état. قلنا بالنسبة التحول الفيزيائي هو واحد الباساج من واحد الجسم دين فورم فيزيك، واحد الجسم يكون عنده واحد شكل فيزيائي à une autre sans modification، بدون تغيير طبيعة جزيئات. قلنا اكزامبل خدينا شونجمون داتا، يعني شونجمون داتا هي مثلا ملي كندوز من ليطا سوليد ليطا ليكيد او بيان من ليطا ليكيد ليطا غازو، هادو هو شونجمون داتا. يعني كان لا فورم كتغير ولا سون موديفيكاسيون دو لا ناتير دي موليكول، ولكن الطبيعه ديال الجزيئات ما كتغيرش. بحال اللي درنا هنايا لا ترانسفورماسيون دو لا غلاس اون لو، يعني دزنا من ليطا سوليد اللي هي غلاس ليطا ليكيد اللي هي لو. هذه هي ترانسفورماسيون فيزيك. Par contre, une transformation chimique s'accompagne d'une modification des espèces chimiques، يعني modification تغير ديال الحالة الكيميائية présente dans l'état initial. Les atomes présents dans les molécules de départ sont redistribués afin de former de nouvelles molécules، باش كتكون ليا واحد الموليكيل جديدة. يعني اكزامبل خدينا لا كومبيسيون دي كربون. في لا كومبيسيون دو كربون عندنا في لي رياكتيف ديالنا شنو عندنا الكربون بليس دي اوكسيجين كيعطينا ديوكسيد دو كربون، يعني كتوقع ليا واحد كيختفيو ليا هاد الكربون وديوكسيد دي اوكسيجين، وكيظهر ليا واحد نوفيل موليكيل اللي هي ديوكسيد دو كربون. هذه هي ترانسفورماسيون شيميك، يعني التحول الكيميائي. ثاني حاجه غنتكلموا عليها هي موديليزاسيون دين ترانسفورماسيون فيزيك اي شيميك. اول حاجه غنتكلموا عليها هي موديليزاسيون دين ترانسفورماسيون فيزيك، نموذج ديال التحول الفيزيائي. خدينا دي سوليسيون دو سكر دون لو، يعني ذوبان ديال السكر في الماء. لي موليكيل دون سون بريزونت بار دي رون، الجزيئات ديال الماء مثلناهم بلي رون بلون، مثلناهم بكرات بيضاء. اي سيل دو سكر بار دي رون نوار. وبالنسبه للموليكيل ديال السكر، بالنسبه للسكر مثلتو بكرات اللون ديالها نوار اسود. دي سوليسيون ديالهم ها هو الذوبان ديالهم. عطينا واحد لوبسيرفاسيون. لو نومبر دو موليكيل دو اي دو سكر اي لو ميم افون اي ابري لا ديسوليسيون. قلنا عدد ديال الجزيئات ديال الماء وديال السكر كيبقى لا ميم، ما كيتغيرش لا افون ديسوليسيون لا ابري ديسوليسيون، يعني لا قبل الذوبان ولا بعد الذوبان. نعطي واحد الكونكليزيون. لا masse totale se conserve lors d'une dissolution car le nombre de chaque sorte de molécule ne change pas. قلنا الكتلة الكلية كونسيرف كتبقى كتنحافظ، يعني كونسيرف يعني كتبقى ثابتة lors d'une dissolution أثناء الذوبان. علاش؟ car le nombre de chaque sorte de molécule ne change pas. قلنا لو نومبر ديال لي موليكول ما تغيرش، نو شونج با. على داكشي لا ماسك سو كونسيرفي كتبقى ثابته اثناء الذوبان. بحال اللي قلنا هنايا لو نومبر دو موليكول دو اي دو سكر اي لا ميم افون اي ابري ديسوليسيون، يعني لو نومبر عدد جزيئات الماء والسكر بقى لو ميم، يعني بقى هو نفسه لا افون ديسوليسيون ولا ابري ديسوليسيون. على داكشي قلنا لا ماس توتال سو كونسيرف لور دين ديسوليسيون اثناء الذوبان. الكتله الكليه كتبقى ثابته اثناء الذوبان كار لو نومبر دو شاك سورت دو موليكول نو شونج با، يعني ما كيتغيرش.
تاني حاجة غنتكلموا عليها اللي هي موديليزاسيون دي ترانسفورماسيون شيميك. خدينا لا كومبيسيون دو كربون ودرنا نموذج ديال ترانسفورماسيون شيميك ديالهم كيفاش كنرسموهم. عندنا كربون كنمثلو بغون كولور ديالها نوار، عندنا ديوكسيجين كنمثلوهم دو كولور ديالهم روج. لي برودوي ديالنا كيعطينا ديوكسيد دو كربون مثلناهم بغون كولور ديالها نوار، دو اللي هي ديال الكربون، دو غون كولور ديالهم روج اللي هما ديال الاكسجين. لو نومبر داتوم اي كونسيرفي، العدد ديال الذرات كيبقى ثابت. il y a ou simplement un réarrangement des atomes entre eux، يعني كيكون واحد انتقال ديال لي زاتوم. comment représenter une réaction chimique؟ كيفاش كنمثل واحد الرياكسيون شيميك، واحد التفاعل كيميائي. une réaction chimique peut être représentée par une équation bilan، يعني واحد التفاعل كيميائي كنمثلوه باغ واحد المعادله حصيله، يعني ليكواسيون بيلون. لي كور كي رياجي سون لي رياكتيف، هذيك الاجسام اللي كتفاعل سون لي رياكتيف، هما كنسميهم متفاعلات لي رياكتيف. لي كور كي سو فورم سون لي برودوي، والاجسام اللي كتكون كنسميهم لي برودوي. اجسام كي رياجي كنسميهم اللي كتفاعل كنسميهم لي رياكتيف اللي هما المتفاعلات، ولي كور الاجسام اللي كتكون كنسميهم لي برودوي. لور دين رياكسيون شيميك لي اتوم سو réarrangent mais ne disparaissent pas. كيكون واحد الريارونجمون ديال لي زاتوم مي نو ديسباريسون با، يعني ما كيختفاوش. ليكواسيون بيلون دو اتر ايكيليبر، ليكواسيون المعادله الحاصله كتكون متوازنه. لي ميم اتوم فيغور اون ميم نومبر دون لي رياكتيف اي دون لي برودوي، يعني لو نومبر ديال لي زاتوم كيكونوا هما نفسهم، لا اللي كيكونوا في لي رياكتيف اللي كيكون عندنا في المتفاعلات، لو نومبر دي زاتوم اللي كيكونوا عندنا في لي رياكتيف هما نفسهم كيكونوا عندي في لي برودوي، هما نفسهم اللي كيكونوا عندنا في النواتج. بحال اللي درنا هنايا لي رياكتيف عندنا الكربون بليس ديوكسيجين، هادو هما المتفاعلات ديالنا. لي برودوي النواتج ديالنا هما ديوكسيد دو كربون. البيلون ديال هاد الرياكسيون شيميك ديال هاد التفاعل الكيميائي هو عندنا الكربون بليس ديوكسيجين كيعطينا ديوكسيد دو كربون، هذا كيتسمى بيلون حصيله. ليكواسيون بيلون هي المعادله حصيله. شنو كيكون فيها؟ كنمثلوها بدي سيمبول. الكربون اللي هو سي بليس ديوكسيجين اللي هو او 2 كيعطينا ديوكسيد دو كربون اللي هو سي او 2. بالنسبه لي رياكتيف ديالنا كي كونتيان ان سول اتوم دو كربون، كيف ما كنشوفوا هنايا عندنا ان سول اتوم دو كربون اي دوز اتوم ديال الاكسجين. لا ميم شوز بالنسبه لي برودوي ديالنا كي كونتيان ان سول اتوم دو كربون اي دوز اتوم ديال الاكسجين. دونك هاد ليكواسيون اون ايكيليبر، هاد المعادله متوازنه. ليكواسيون بيلون précise le sens de la transformation et traduit la conservation des atomes. هاد ليكواسيون بيلون كتحدد ليا المنحى ديال التحول، وكيكون عندنا واحد الكونسيرفاسيون دي زاتوم، الحفاظ ديال الذرات، يعني النومبر ديال لي زاتوم اللي كيكونوا عندي في لي رياكتيف هما نفسهم النومبر دي زاتوم اللي كيكونوا عندي في لي برودوي. فهاد لوكا عاد كتكون عندنا هذيك ليكواسيون بيلون دوا اتر équilibré، كتكون عندنا اون équilibre. On va donner un remarque. On y est parfois amené à l'équilibre. L'équation bilan, on ajoute des coefficients devant les symboles باش نوازن واحد ليكواسيون بيلون، واحد المعادله كيميائيه. on ajoute des coefficients، كنستعملوا واحد لي كوفيسيون اللي هما المعاملات. هذيك المعاملات كنزيدوا واحد دي نومبر اللي هما كيمثلوا لي دي كونفيسيون، كنستعملوهم باش نيكيليبري بهم هذيك ليكواسيون بيلون، هذيك المعادله الكيميائيه. دوفون لي سيمبول، هذاك لي كونفيسيون كيكون قبل من السيمبول. on les formule chimique pour que la règle
de la conservation des atomes soit conservée. باش la règle ديال conservation des atomes كتكون soit conservée كتكون يعني انحفاظ ذرات نوعا وعددا. يعني نومبر ديال لي زاتوم اللي كيكون عندي في لي رياكتيف نفسهم خاصهم يكونوا عندي في لي برودوي. على داكشي باش كنزيدو هذيك لي كوفيسيون كنديروهم افون كيف ما قلنا هنايا كنديروهم دوفون لو سيمبول كنديروهم قبل من السيمبول ديالنا. étude de la combustion des méthane et de fer. دراسة ديال الاحتراق الميثان غاز الميثان اي فير اللي هو الحديد. اول كومبيسيون نتكلموا عليها اللي هي كومبيسيون دي ميثان. اون رياليز ليكسبيريونس سويفون. كيف ما كنتشوفوا هاد التجربه اللي درنا شدينا هنايا واحد بيك بنسن وشدينا هنايا واحد تيب فيها درنا لها تسخين. كنشوفوا هنايا غوتليت دولو. Pour caractériser les produits, on y fixe les 3 tests de reconnaissance de gaz. On a dioxygène, les tests de la bichette, le test négatif. L'eau présente de gouttelettes d'eau, le test positif. Déjà, on a des gouttelettes d'eau. Dioxyde de carbone, l'eau de chaud, test de l'eau de chaud, ماء الجير. لقينا التست بوزيتيف. نعطي واحد الكونكليزيون. lors de la combustion des métals en flamme bleue. احتراق الميثان وعندك لا كولور دو لا فلام بلو c'est-à-dire la combustion ديال الميثان هي سي ان combustion complète. les réactifs sont méthane et dioxygène حيت لا combustion كتم مع ديوكسيجين مع ثنائي اكسجين. دونك les réactifs هما الميثان و ديوكسيجين. les produits sont هما l'eau et dioxyde de carbone. les produits ديال la combustion du méthane هما الماء و dioxyde de carbone. le bilan et méthane plus dioxygène كيعطينا l'eau plus dioxyde de carbone. هذا هي البيلون. On parle alors la combustion complète. La combustion de méthane c'est une combustion complète parce que la couleur de la flamme bleue. Ou toujours la combustion complète les produits de la réaction هما l'eau et dioxyde de carbone. Combustion de fer. عندنا la combustion de fer dans l'air و la combustion de fer dans le dioxygène كيف ما كتشوفوا هنايا في الصورة. شدينا هنايا واحد كلو اون فير واحد السلك من الحديد وقربتو هذا بيك بنسن ولاحظنا ان لو فير ان كونديسيون يعني توهج لي هاد السلك ديال الحديد. ولا ميم شوز بالنسبه للتجربه الثانيه دون لي ديوكسيجين. خدينا هنايا واحد البوتاي اللي فيها ديوكسيجين وفيها ديوكسيجين وعندنا اكسيد دو فير ستابل. درنا واحد l'observation. Lorsque l'on introduit et alimente enflammé dans le bocal s'éteint, le volume de fer diminue. الحجم ديال الحديد كينقص. Des gouttes incandescentes tombent et se solidifient, formant un solide gris bleuté. Interprétation. Dioxygène a disparu اختفاء ديال ثنائي أكسجين. Le dioxygène est un réactif. Le dioxygène هو عبارة عن متفاعلات. Du fer a disparu حتى le fer غادي disparaît. Le fer est un réactif حتى le fer هو عبارة عن متفاعلات. Il s'est formé un oxyde de fer كتكون ليا واحد الأكسيد الحديد. C'est un produit de la réaction. هو عبارة عن نواتج ديال هاد التفاعل.
ثالثا غنتكلموا على موديليزاسيون دي ترانسفورماسيون شيميك ليكواسيون دو لا رياكسيون نموذج التحول الكيميائي ونعطيو المعادله الكيميائيه موديليزاسيون دو لا كومبيسيون دو ميثان كيف ما كتلاحظوا هنايا لا كومبيسيون دو ميثان افيك دي اوكسيجين لو ميثان هو سي اش 4 مثلناها ببول كولور ديالها نوار اللي هي لاتوم ديال الكربون اي 4 بول كولور ديالهم بلون اللي هما لاتوم ديال الهيدروجين بليس دي اوكسيجين اللي هو مثلتهم بدو بول كولور ديالهم روج كيعطينا في لي برودوي ديالنا ديوكسيد دو كربون اللي هو مثلته ببول كولور ديالها نوار اللي هي ديال لاتوم دو كربون اي دو بول كولور ديالهم روج اللي هما دو زاتوم ديال الاكسجين بليس لون اللي هو مثلته ببول كولور ديالها روج اللي هي لاتوم ديال الاكسجين اي دو بول كولور ديالهم بلون اللي هما لاتوم ديال الهيدروجين بيلون هاد لو ميتال كي كونتيان ان اتوم دو كربون et 4 atomes de l'hydrogène كيف ما كنلاحظوا هما 4 بول كولور ديالهم بلون et un atome ديال اكسجين بالنسبه après la réaction عندنا ديوكسيد دو كربون qui contient un seul atome de carbone وعندنا 2 atomes ديال الهيدروجين et 4 atomes ديال اكسجين نورمالمون هنا راه عندي 3 اتوم ديال اكسجين وهنا عندي 2 اتوم ديال اكسجين دونك هنا عندنا واحد الفوت بالنسبه افون لا رياكسيون كانوا عندي ان سول اتوم ديال كربون اي 4 اتوم ديال هيدروجين وعندنا 2 اتوم حيت دي اكسجين 2 اتوم ديال اكسجين دونك هنا بلاص 1 خصها تكون 2 ابري لا رياكسيون عندنا le dioxyde de carbone qui contient un seul atome de carbone ou la molécule d'eau qui contient 2 atomes d'hydrogène et 3 atomes d'oxygène عندنا وحده كاينه مع لا موليكول دو وجوج ديال لي زاتوم ديال الاكسجين كاين مع لا موليكول ديال ديوكسيد دو كربون دونك هنا عندنا واحد الفوت هنا خصها تكون 2 وهنا خصها تكون عندنا 3 le nombre d'atomes avant et après la réaction est différent العدد ديال الذرات اللي عندنا افون قبل التفاعل وابخي وبعد التفاعل عندنا ديفيرون يعني خصنا نيكيليبري هاد الرياكسيون شيميك اليا كونسيرفاسيون دي زاتوم خص يكون عندنا انحفاظ ديال الذرات مي با دي موليكول chaque transformation chimique peut être écrite sous la forme d'un bilan كما كنشوفوا هنايا on peut parler de bilan ou l'équation bilan عندنا هنايا لا موليكول دو ميثان بليس ديوكسيجين كيعطينا ديوكسيد دو كربون بليس لو هنا كنلاحظ ان عندي 2 موليكول ديال ديوكسيجين وهنا عندي 2 موليكول ديال لو باش ايكيليبريت هاد الرياكسيون ها هما دابا عاد ولات عندي متوازنه عندي 4 اتوم دابا هاد المعادله متوازنه حيت عندي هنايا شحال من اتوم ديال الاكسجين عندي 4 في لي رياكتيف حتى في لي برودوي عندي 4 هاي 1 2 3 4 هما اللي مثلتهم بول كولور ديالهم روج وشحال عندي من اتوم ديال الكربون في لي رياكتيف عندي 1 حتى في لي برودوي عندي 1 اللي هما اللي مثلتها بول كولور ديالها نوار شحال عندي من اتوم ديال الهيدروجين في لي رياكتيف عندي 4 هي 1 2 3 4 بول كولور ديالهم بلون حتى في لي برودوي عندي 4 بول كولور ديالهم بلون دونك هاد المعادله متوازنه on y est parfois amené à l'équilibre l'équation bilan on ajoute des coefficients باش نيكيليبري واحد المعادله حاصله كنحتاج واحد لي كوفيسيون واحد المعاملات devant les symboles ou les formules chimiques pour que la règle de la conservation des atomes soit conservée باش القاعده ديال الانحفاظ ديال الذرات كيكون عندي واحد انحفاظ ديال الذرات on traduit aussi une transformation chimique par une équation de réaction يمكن ليا نديرو هذاك التحول الكيميائي
هو كيمثل ليا واحد ليكواسيون دو لا رياكسيون، كيمثل ليا واحد المعادله ديال التفاعل. L'équation de la réaction d'une transformation chimique est une expression comporte les formules chimiques. Des réactifs et des produits par des signes plus séparés par une grande flèche. كيف ما باش قال لك on traduit aussi une équation chimique par une équation de réaction. كنمثلها بواحد المعادله كيميائيه. قال لك l'équation de réaction المعادله الكيميائيه ديال واحد التحول كيميائي كندير واحد l'expression est une expression comporte. هو عباره عن واحد l'expression، واحد العباره comporte la formule chimique كتحتوي على واحد الصيغه كيميائيه. دي رياكتيف اي دي برودوي كتكوني من لي رياكتيف لي برودوي افيك دي سيمبليس. وهاد لو سيمبليس كنديرو بور سيباري اون غروند سيباري باغ اون غروند فليش. كنديرو هاد لي غروند فليش هنايا باش كنديرو هاديك ليكواسيون دو لا رياكسيون. كيف ما لاحظنا هنايا درنا لو ميتان اللي هو CH4 بليس دوز اتوم ديال اكسجين باش ايكيليبريت. هادو هما لي كوفيسيون اللي كنا كنهضروا عليهم. كيعطينا ديوكسيد دو كربون اللي هو ثنائي اكسيد الكربون بليس دوز اتوم ديال لو. دونك فهاد لو كا راه المعادله راه متوازنه حيت درنا هنا دي كوفيسيون devant les symboles qui scellent une molécule de métal et deux molécules de dioxygène. عندنا molécule ديال métal plus deux molécules ديال dioxygène réagissent ensemble pour former كيتفاعلوا ليا باش يكونوا ليا une molécule de dioxyde de carbone et deux molécules d'eau. يعني في المتفاعلات ديالي كيكون عندنا الميثان بليس دو موليكيل ديال ديوكسيجين باش كيفورم باش يعطينا في لي برودوي ديالنا ديوكسيد دو كربون اللي هو CO2 بليس دو موليكيل دو اللي هما 2H2O. ثالث حاجه غنتكلموا عليها اللي هي كونسيرفاسيون دو لا ماس. كيف ما كتلاحظوا هنايا درت واحد ليكسبيريونس. خدينا واحد البوتاي فيها لاسيد كلوريدريك درنا فوق واحد بالانس الكترونيك باش نقيسوا لها لا ماس ديالها. ملي قسنا لا ماس ديالها لقينا 435 غرام. هذه افون لا رياكسيون. ابري لا رياكسيون يعني بعد التفاعل شنو وقع؟ عاود قست لا ماس ديال هذيك البوتاي اللي فيها لاسيد كلوريدريك لقيت بقات لا ميم ماس حتى هي 435 غرام. يعني لا ماس كتبقى ميم لا افون لا رياكسيون لا قبل التفاعل ولا بعد التفاعل كنلقاو ميم ماس. يعني لا ماس ما شونج با ما كتغيرش. نعطي واحد الكونكلوزيون. au cours d'une réaction chimique la masse des réactifs disparaît et égale la masse des produits formés. اثناء واحد التفاعل كيميائي الكتله ديال المتفاعلات اللي كتختفي كتساوي كتله ديال النواتج اللي كتظهر. يعني la somme des masses des réactifs égale la somme des masses des produits. يعني les réactifs les produits كتكون عندهم même masse. نتمنى تكونوا فهمتوا. ما تنساوش ديروا لي اشتراك تفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد واعجاب بالفيديو وشكرا.